الجزائري اللي هضر على الصحراء الشرقية وقال الحقيقة والحدود الحقيقية ديال الجزائر ودخل الحبس. ها هي القضية ديالو كتجبد عاوتاني من بعد عام وهو في الحبس، غادي يخرجوه، لقاو ليه التخريجه كيفاش يديروا باش تبقى الصورة ديال عمي تبون مزيان، حيت هو قال لهم ما يخرج وكيهضر على السياده. ها انتم سمعوا عمي تبون شنو كان كيقول. اليوم تجي نتايا تبعث لي واحد لص مجهول الهويه، مجهول الاب، يجي يقول لك الجزائر نصها كانت تاع الدولة الفلانيه. السياده. وغادي يخرج بوعلام صنصال على ما كيبان لينا، حيت هذا تدخل ديال المانيا. المانيا قالت لهم باش تدخل باش يخرج ويجي الدواء عندهم، وهذه طريقه باش تبقى الصورة ديال الجزائر مزيانه. مزيان مزيان حتى هادشي هذا مزيان، ولكن واش عارفين شنو كان قال بوعلام صنصال؟ بوعلام صنصال كان هضر في واحد اللقاء عادي جدا، قال الحقيقه، قال شنو هي الامبراطورية المغربية و12 قرن ديال الوجود وبزاف ديال الحوايج هضر عليهم، ومن بينها هضر على الصحراء الشرقيه. اسمع. Quand la France a colonisé l'Algérie, toute la partie ouest de l'Algérie faisait partie du Maroc. دابا واش الجزائر غادي تتم الافراج على بوعلام صنصال بهذه الطريقة هذه ديال انه غادي يمشي يداوى في المانيا ومن تما يبقى تمايا في المانيا، ولا كلشي غادي نشوفوه في الايام المقبلة؟